كيف تشوفون؟ يا ساتر، واي يقطع بالطقطقه. السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم map، واليوم معي ابو عابد وريان اوسمز. يا هلا هلا وسهلا. هلا هلا بالصلعه. وش النقاط الحمراء؟ كم صفقتون؟ طيب علامة الجودة هذه، علامة واضح انه يبغى فلوس في عيونه. طبعا اليوم جايب لكم ثلاث مابات، مو map واحد، ثلاث مابات عبارة عن سباق. راح تكون ال map او كل map راح يكون عبارة عن round واحد وسباق، فاللي يخلص اول يعتبر له round. فبسم الله، خلون اصبر خليني اشرح. اصبر وانا صورت طول ما خلصت سبقوني. يا طيب يا اخوي سباق يا اخوي، يلا يا متحمس مع ذا. بنتسابق كذا، اصبر دقيقة. يلا لا واحد، يلا اصبر. طيب تعال، واحد اثنين ثلاثة، بسم الله. يمشي علينا واحد، يمشي على اثنين، يمشي على اثنين. ايه بس صوت متاخر شوي. خلصت مرحلة واحد. وش فيه يا السالفة؟ بسرعة بسرعة. okay okay. الو مرة سهل. طاح طاح طاح، اضرب اضرب. لا لا مرة سهل. اخيرا تضربني، ليش تضربني؟ ما ادري والله ما ادري. لا تبلكوني يا عيال. اوه ساتر. لا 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 تسقعني. فيك؟ لا وخر عني يا ابن الحلال، وخر. اي ما يوصل، ما يوصل يا سبايك. في ورا bouncer. ها وين ورا؟ وين؟ ناظروا وين؟ ورا رجعني هنا ذا. بسم الله. اوه ريان مشى ما بقايل. اي انتم ما تشوفون زي الناس. لا علمني. وش غشاش قاعد اعلمكم بعد. وش ذي المرحلة؟ okay الموت، الموت ما بسهل يا عيال، يقطع ام القهر. وين وصلت انا؟ وصلت ال map برتقالي. وين رحت انا؟ اوه شكلنا دخلنا مكان غير بعض صح؟ لا لا كله نفس بعض. السلام عليكم يا شباب، السلام عليكم. مرحبا ريان دز. مرحبا. وش ذي صعبة؟ يا ليل. وانا وين رحت؟ وش ذي؟ شلون اعلق ذي؟ الحمرة ذي كريهة. اصبر. okay. ايه الحمرة مرة كريهة. فزت فزت. ما فزت. والله. لا ما خذيتها. لا بموت. لا هذه انت وصلت ذي الكهرب. لا لا تمشون، لا تمشون بالكهرب، امشوا مشي عادي. فزت فزت. ثاني انا الاخير سلوهم يا نور. طيب شلون الحين؟ وين رحت انت؟ ادفع ادفع 500 مدبله، ادفع يلا يلا. يلا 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 يلا. شباب الصوت يقطع شباب. وش الباب اللي خلصناه في 5 ثواني؟ اقسم بالله على طول يا عيال. وش ذا؟ وش العرق؟ تبونها كذا يعني box fight؟ ننتقل ال round اللي بعده. يلا يلا رجعنا في ال round الثاني. بسم الله. هذا اصعب شكله. wow wow اخر شيء ريان. عيال الطريق من ورا يا عيال، في bouncer. wow حافظ المابات ما ادري شلون، شايف مقطع يوتيوب ولا لا لا والله ما شفت شيء. شوف اذا ال map سهل وانت ما عرفت عاد مشكلتك. يلا 1 2 3. وش رص رص رص. يلا يا عيال. ايه عيال، اول او اكثر واحد في ال score card هو اللي يمشي اول واحد. يلا واللي اقل منه الثاني واللي اقل منه الثالث. حط لي انت سلوم. يلا يلا هذا انا اول واحد. 10. هذا ريان. انا 6. انت 7. okay انا الاول. راح لك المقطع عشان المقطع. ها راح. يا ساتر اصبر يا ساتر. لا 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 لا. ايه القم القم قهر. انا ابغى الثلج بس يروح، قاعد انطط. okay بس هذا اي والله يا اخوي اصبر، خلي الثلج يروح دقيقة. لا لا وش اي جربنا. وش السالفة؟ وش ذا؟ يمشي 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 بدون. يا ساتر، واي يقطع بالطقطقة. طقطقة يا عيال، طقطق علينا. السالفة؟ ما هنا. respawn respawn respawn. هذا مشي يا عيال، نمشي عادي بسرعة. لا يا نفسي يقطع بالغبنة نفسي. لا لا انا وين رحت؟ respawn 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 respawn. والله هك علينا من جد ذا، الله ياخذه. وين؟ okay ما هنا. يلا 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 يلا. easy يا رب. okay okay. لا طحت مرة ثانية. هذا وشو؟ وش ذا الباب السهل يا عيال؟ والله ما بسهل. وين وش هذه؟ انا عشان كذا انا الاخير، المابات السهلة ذي ما اعرفها. صحيح، انت يا صعب يا مستحيل. ها صحيح. okay، اللي بعده وش ذا؟ ها؟ هاي شوف heal نا كم؟ 10,000. وش ذا؟ خلصت ال map انا كذا؟ فزنا، فزت، GG. يقول في explosion is coming. ايش في يا اخوان؟ ايش السالفة؟ احلى map Easy. في الحياه. Easy، قسم بالله easy. يلا والله بعد. ال map يا اخي كذا رهيب رهيب. والله واضح اني من زمان ما لعبت مابات سهله. Okay، ال map الثالث الحين، اذا ابو عابد فاز كلنا تعادل. تعادل، اذا عابد بس- فاز. بس Okay. Overall كم من الاول الحين؟ وش انا وياك. لا. اصبر اصبر يا طيب يا إيه، اوي. هذا مصلع ذا متحمس. يلا يلا، ارقام. يا مصلع. يلا يلا يلا، واحد. ها. وش ذا التنمر؟ واحد. الاولى لي سلوم، الاولى لي سلوم. وش اللي اولى لك؟ الرقم الاول لي. يلا ثلاثة. افا، ثلاثة. يا ليل المحظوظ، والله انك محظوظ. ابو عابد يلا روح قبل اكبر وكذا، يلا. الله يخليك الله يخليك. بس لا تسوي لي block، تكفى. شلون؟ ها. ايوه، بدينا حركات. الله ياخذ ما ابو ذا. لا لا لا، ما إيه، توقعت. لعب عليك. لا تعلم سلوم. ايه اصبر اصبر، ايش لا يتعلم سلوم؟ يلا يلا، بسم الله. يلا يلا يلا. ايه كلكم مشيتوا، اصبر. وصلنا، صعب، لازم تنط. يلا. ها، لازم تنط. إيه، لازم لازم تنط. لازم تسوي نيون jump. لازم، إيه، لازم. Like my best. عدانا. مشكلة والله. قل له هي انت، بس قل له هي. وش ذا وش ذا المابات؟ وناسه وناسه. هم يبوننا نركض يا اخوان، سباق يصير. ايش ذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وش ذا بعدين؟ افتح الباب وخش. This must be prank. اح. ها، وش ذا؟ اي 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 اي. وراك بتزحلق انا. Wow. اي. لا مت. Okay، ايش قاعد تصير؟ والله فله يا عيال. لا اله الا الله. والله موتيت والله. والله فله، هلا بالهجبله هلا. هاي تحمست انا، وين رحت؟ ها؟ نجده وصلت انا. اوه. وصلت يا عيال. هي صرت اطير، ايش السالفة؟ Yep yep. النطه قوية. هي فوق فوق، شفت تطير. طيب وين اروح بعدها؟ العب. اوه هذه damn. وش ذا الهاكات؟ وش والله والله hack. حركة جديدة ذي. وين اروح؟ Slash fly. وين؟ Okay، هنا. اتوقع انه هنا يا رب. يلا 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 يلا. قوية النطه يا عمي قوية. ذا وش ذا؟ يوقف سنة في الجو طيب. ايه. والله شيء جديد ذا، اول مرة اشوفه. طيران ذا. وين راح ابو عابد؟ هلا بالسرعة يا اخي. ال map تصميمه والله غريب، اول مرة اشوف تصميم زي كذا. والله حلو. حلو مين؟ ها؟ شوف العالم، عالم عادي. وش فخاخ؟ خليني ساكت خليني ساكت. Okay سويته، تدري لك شلون؟ ال jump للحين ما راح مني. لا تدري ال jump اني يطيرك فوق العالم. يا عيال ال jump يطيرك فوق العالم، ناظر. لا لا تغش لا تغش. ما نبغاش بالله، هذا ما بنتي طح بالفخ، طح بالفخ. عشانكم بس. ال jump والله ما أنا راح من قبل. اصلا، حتى انا مت ورجع مرة ثانية. طيب انا إيه، انا حتى رجعني أنا بعد. ال fly هذه، شلون اخذ إيه، انا ال check نفس point؟ الشيء. ملحوس ذا راعي الباب والله يا اي انت مت بالافخاخ صح؟ سلوم. انت انا عندي الفخاخ. انت من وين اخذت ال map؟ من YouTuber صيني ولا وين ولا وش السالفة؟ إيش ال map؟ والله غريب يا اخي. اصبر خلينا ننتظر بعد دقيقة. وين رحت انت؟ انا تحمست، معليش والله شباب. يا اخوان انا اتزحلق كذا بعدين تغير ال map فجاة، ايش السالفة؟ سو S ونط مكانك. يعني حاول انك والله تهدي. Map wow. ما ادري ايش اللي خرب معك يا ابو عابد، انا ما خرب معي بس okay. بركب لا معك. تركب لا تركب لا تركب. بركب معك. غشاش. قرر الثلج يقضي. يلا يا حبيبي ايش ذا؟ انت وينك يا ابو عابد وينك؟ خلنا نحتريك. رجعون ورا ذي للنطط. يلا يا خل أخي. نمرك يا ابو عابد، Okay. خل نمرك. والله ما ذا الدجاج اللي حاطه انت كيف سواقر؟ سواقة وقفها. لو اروح كعابي اقسم بالله وصل. ايش قصدك؟ حول حول امزح، لا تحول. اصبر. شوف شوف شوف. دقيقة دقيقة دقيقة، خليني اسويها مرة ثانية. ثواني ثواني ثواني، وين راحت؟ بسرعة. يلا شوف شوف. لا تو كمل. Yep شايفك تطير في الهواء وانت ترقص. خلاص ما بدهاش تزبط. تعال تعال خلينا نمر ابو عابد. انا الحين وصلت سيارة الحين. ايوه تعال تعال تعال. شفت بصراحة خلك موترك والله. ما لقى جدار ولا قبعه. ايش قصدك؟ قلبناها سيارات صاد. اي صوت يا طيب. لا يسقط عليه سلم، لا يسقط عليه. والله sound effect ريان الرقصة حقته. صرتوا اخويا. والله شوف يعني ما من كثر ما لا ليش رحت من هنا؟ لا سبقنا. لا عابد لا عابد تحمس. خلاص انزل انزل انزل. لا انا طاره. سالفة ها GG خلاص وصلناه. وين الفوز؟ هذا الفوز. شوفوني فوق. خلاص هذا الفوز، انا فزت. طيب انا فزت بال map الاخير. اصبر you made it but ها okay. الله يا noob يا سلوم، انا فزت الثاني. طيب 1 1 1 ايش فيك تحمس؟ يعني كل واحد يخلي فلوسه بجيبه. اصلا حطيت فلوس ولا صح؟ متحمس ابو عابد. من map ريان وانا اجمع الفلوس يا رجال. المهم مساكم مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم، يا ليت ما تنسون زر ال like، قنوات الشباب في ال description واكواد المابات في ال description، ويعطيكم العافية على الدعم، واشوفكم على خير، سلام.